عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني في قناة بيدوري، فيديو جديد على قناة حول مجال الربح من الانترنت. إذا كنت أخي أختي تشاهد القناة لأول مرة قم بالاشتراك في القناة وتفعيل خاصية الجرس ليصلك كل جديد. اليوم يا إخواني سنقوم بشرح موقع كريبتو كابيتال، لكن لا تقوم بالاستثمار في الموقع يا إخواني. أنا أقوم بشرحه من أجل الحصول على مكافآت الذي يعطي عن طريق شرح الموقع على قناة اليوتيوب يا إخواني. هذا هو موقع كريبتو كابيتال يا إخواني. هنا تجد العملات الرقمية التي يقبل الاستثمار بها سواء عن طريق البيتكوين، بيتكوين كاش، إيثيريوم، ليتكوين، داش، دوكوين، زيكاش، ترون، عدة عملات رقمية. وهنا تجد مقابل العملات الرقمية بالدولار يا أخواني. هذه واجهة الموقع يا أخواني. كما قلت عند الدخول إلى الموقع واجهة بسيطة، وهنا تجد إحصائيات الموقع يعمل منذ 84 يوم. هنا توتال ريجستر، وهنا بالنسبة للسعر فهو ينهض. هنا تجد حساباتهم على مواقع التواصل الاجتماعي سواء تويتر، فيسبوك، تيليجرام، تراسبيلوت. وهنا إدارة تقوم بحل مشكلة على الموقع تقوم بالتواصل معهم يا أخواني. هنا كذلك تجد آخر السحوبات في الموقع، تضغط على لايف بيو تجد آخر السحوبات يا أخواني بتاريخ اليوم شهر 6/17 يا أخواني. تجد آخر السحوبات هنا عن طريق البيتكوين، ترون، عدة عملات رقمية، الريبل يا أخواني، ثم البيتكوين، ثم الريبل، ثم إيثيريوم، ثم ترون، ثم الريبل، إيثيريوم، عدة عملات رقمية. والموقع يا أخواني كما قلت أشرح من أجل الحصول على المكافأة كونت هكذا. وطريقة التسجيل في الموقع سهلة يا أخواني. نضع هنا الفون نيم، ثم اليوزر نيم هنا، ثم الإيميل، ثم الباسورد، ثم نقوم بإعادة كتابة الباسورد، ثم نوافق على هذه الشروط، ثم نضغط على ريجستر. أنا مسجل في الموقع سأقوم بالدخول إليه. أضع اليوزر نيم ثم الباسورد ثم أضغط على سين هكذا. هذه واجهة الموقع يا أخواني. هنا تختار العملة التي تريد أن تقوم بالاستثمار بها سواء عن طريق الليتكوين، ريبل، ترون، ستيلر، داش. أختار عملة دوكوين يا أخواني، لأني مستثمر عن طريق عملة دوكوين. هنا تجد البالانس لديك يا أخواني. أنا قمت بسحب قبل يوم يا أخواني قمت بسحب 50 دوكوين. هنا توتال انفيستي، هنا توتال بروفيت، هنا ويدراو ستاتي، هنا انفيستمون ستاتي يا أخواني. هنا نختار مثلا نريد أن نقوم بالاستثمار عن طريق عملة دوكوين، نضغط على ميك انفيستمون، والموقع يعطيك خطة واحدة 0.15 كل ساعة يا أخواني. هذه هي الخطة 0.15 كل ساعة. والحد الأدنى للاستثمار عن طريق الدوكوين هو 200 دوكوين. مثلا نختار هنا 2000 دوكوين. هنا نقوم بحساب الأرباح، يعطيك 3 دوكوين كل ساعة، وهنا كل يوم، ثم هنا كل أسبوع، وهنا كل شهر يا أخواني. هنا نريد أن نقوم بالاستثمار عن طريق الدوكوين، نضغط على ديبوزيت فوند، والموقع سيعطينا عنوان محفظة الدوكوين يا أخواني. هذا هو العنوان، نقوم بعمل له كوبي هكذا، ثم نقوم بإرسال لهم هذه الكمية 2000 دوكوين يا أخواني. عند الإيداع في الموقع نضغط على إيهاب بيد، يعني قمنا بالإيداع في الموقع. مثلا نريد أن نقوم بالاستثمار عن طريق عملة أخرى، مثلا عن طريق عملة ترون، نختار عملة ترون يا أخواني. والحد الأدنى للاستثمار عن طريق ترون هو 200 ترون يا أخواني. هنا تجد البالانس لديك، هنا توتال انفيستي، هنا توتال. ثم هنا يا اخواني نضغط على ميك انفيستمون هكذا للاستثمار عن طريق عملة ترون. الحد الادنى للاستثمار كما قلت يا اخواني هو 200 ترون، هذا هو الحد الادنى للاستثمار. نختار مثلا اي كمية، هنا 2000 ترون هكذا. هنا يعطيك هذه الارباح 3 ترون كل ساعة، ثم هنا كل يوم، ثم هنا كل اسبوع، وهنا كل شهر. ثم نضغط على ديبوزيت فوند هكذا. الموقع يا اخواني نفس الطريقة يعطينا عنوان محفظة ترون يا اخواني. هذا هو العنوان، نقوم بعمل كوبي هكذا، ثم نقوم بإرسال هذه الكمية 2000 ترون يا أخوان. عند الإيداع في الموقع نضغط على FBD، يعني قمنا بالإيداع في الموقع. مثلا نريد أن نقوم بالاستثمار عن طريق البيتكوين، نختار عملة البيتكوين. هنا نقوم بتغيير المحفظة التي نريد أن نقوم بالاستثمار بها. هنا البالانس لدينا، هنا توتال انفيستي، وهنا توتال بروفيت، وهنا تجد ويدراو ستاتي، انفيستمون ستاتي. نفس الطريقة يا أخواني نضغط على ميك انفيستمون، وميك انفيستمون هنا للاستثمار في الموقع يا أخواني. الحد الأدنى للاستثمار عن طريق عملة البيتكوين هو 50 ساتوشي يا أخواني، 50,000 ساتوشي أعتذر، 50,000 ساتوشي. نختار هذه الكمية 0.05 مثلا. هنا يعطيك هذه الأرباح كل ساعة، ثم الأرباح كل يوم، وهنا الأرباح كل أسبوع، وهنا الأرباح كل شهر. ثم نضغط على ديبوزيت فوند هكذا. الموقع يا أخواني سيعطينا عنوان محفظة البيتكوين، هذا هو العنوان، نقوم بعمل له كوبي هكذا، ثم نقوم بإرسال لهم هذه الكمية 0.05. عند الإيداع في الموقع نضغط على إيهاب بيد، يعني قمنا بالإيداع في الموقع. بالنسبة للسحب يا أخواني، أو بالنسبة للإيداع الذي قمنا به في الموقع يا أخواني، نجده هنا، نضغط على انفيستمون ليست،
نجد الإيداع الذي قمنا به في الموقع. هنا أنا الإيداع قمت باستثمار 720 دوكوين. هنا توتال بروفي. وهنا بالنسبة لهذه اليوم ربحي لهذه اليوم يا أخواني. هنا ترانزاكسيون تجد جميع الإيداعات أو الاستثمارات التي قمت به في الموقع ثم جميع السحوبات يا أخواني. هنا يعطيني أرباح كل ساعة 1.08 1.08. وهذا السحب الذي قمت به في الانتظار يا أخواني. أنتظر 50 دوكوين في الانتظار. وهنا بالنسبة لرابط الإحالة يا أخواني، إذا أردت أن تقوم بدعوة أصدقاء للعمل على الموقع هنا تجد رابط الإحالة يا أخواني. هذا هو رابط تقوم بعمل له كوبي هكذا ثم تقوم بإرسالية ومشاركته على مواقع. بالنسبة لطريقة السحب يا أخواني نضغط على ويدرا وهكذا، والحد الأدنى للسحب عن طريق عملة دوكوين هو 20 دوكوين يا أخواني. وهنا الحد الأدنى للسحب في الموقع هو 20 دوكوين. نضع هذه الكمية مثلا 20 21 أكثر من 20 هنا. ثم هنا نضع عنوان محفظة دوكوين يا أخواني. ثم إذا أردنا أن نقوم بتغيير المحفظة نضغط على شينج أدريس ثم نضغط على ويدرا وهكذا. السحب يا أخواني يصلك في ثانية على الأكثر دقيقة يا أخواني. يقول لك الحد الأدنى للسحب ليس لدي 20 دوكوين يا أخواني. والموقع ما زال كما قلت يا أخواني يدفع لحد الآن. هذا كل ما لدينا يا أخواني في هذا الموقع. أتمنى منكم الاشتراك في القناة وتفعيل خاصية الجرس لكم كل جهة. شكرا لكم يا أخواني.